سلام البنات، سلام زينات، اهلا وسهلا، مرحبا بكم في فيديو جديد مع مطبخ تدابير ام سجا. اليوم ان شاء الله راح نعمل مع بعض كبده مشرمله او كسكروت كبده. كما راكم تشوفوا حبيباتي، عندي هنا اطراف كبده تاع دجاج ومعاهم شوي تاع القلب كما راكم تشوفوا تاع الدجاج. كما راكم تشوفوا حبيباتي، كرفجت عليهم شوية تاع سنينات ثوم، ونضيف 3 إلى 4 مغارف زيت كما راكم تشوفوا حبيباتي. تبعوني البنات، تبعوني خطوة بخطوة، لأنه بديت لكم direct الفيديو. والله ما عندي خاطر البنات، والله ما عندي خاطر البنات في التصوير وفي المونتاج. والله البنات الأوضاع كم عارفينها. إن شاء الله ربي ينصر أهلنا في فلسطين، وإن شاء الله ربي يقويهم. والله ما عنديش خاطر، ما عنديش كيفاش اصلا نتحرك نبوجي من بلاصتي البنات. والله ظروف، ربي يكون في عونهم البنات، والله غير ربي يكون في عونهم. شوف هيك الفيديوهات كذرها هذوكم، والله غير قلبي يتقطع عليهم البنات. لذلك مانيش نبان ياسر البنات، والله ربي يحسن عونه وخلاص. والله ما عندنا حتى حل الا الدعاء. الله ينصرهم، الله ينصرهم، الله ينصرهم البنات. ادعوا كامل في التعليقات، ومرحبا بكم حبيباتي من جديد في فيديو جديد، واهلا وسهلا بالمشتركين الجدد. ان شاء الله تكونوا تستمتعوا معي في الفيديوهات حبيباتي، وان شاء الله المزيد ان شاء الله في فيديوهات اخرى. كما راكم تشوفوا البنات، نحط الكبده تاعي تتقلى تتحمر جيدا من الجهتين. نحطها ديما البنات على نار قاويه باش ما تطلقش العصاره، حتى تطلق شوية البنات تعاود تشرب البنات. تتقلى مليح مليح البنات. وهنا على جنب نقلي في البطاطا، اكيد كامل تعرفوا تقلوا البنات البطاطا. نقلي حتى تاخذ اللون الذهبي الكبده تاعي. من بعد نرجع معاكم البنات تشوفوا خطوة بخطوة التوابل وكامل واش راح ندير لها، ويجيكم واحد الكسكروت البنات هايل هايل البنات، هايل البنات، هايل روعه. من اليوم ما تزيدوش تشروا كسكروت كبده البنات. السر تاعه في هذه التقليه البنات وفي هذه المقله. راح تشوفوا معايا خطوة بخطوة حبيباتي، وان شاء الله يعجبكم الفيديو. شوفوا البنات الكبده تاعي بدات تتحمر شوية، بداية لون، عفوا بداية يدير اللون تاعها، يتغير اللون تاعها كما راكم تشوفوا، وطلقت العصاره كما راكم تشوفوا حبيباتي. شوفوا معايا البنات، شوفوا البنات لازم تقطعوها كما هكا البنات، قطع متوسطه، مش صغيرة ومش كبيرة كما راكم تشوفوا حبيباتي. كما راكم تشوفوا الزينات. ولهنا عندنا التوابل: ملح، فاح، كمون، فلفل اسود، كليل، وكركم او عرق اصفر كما راكم تشوفوا حبيباتي. نحط كامل التوابل لهنا كما راكم تشوفوا البنات، ونخلطها ونخليها تشرب نكهة التوابل كامل كما راكم تشوفوا حبيباتي. تجيكم واحد الصوص تاع الكبده وواحد الكسكروت البنات ما نحكيلكمش، تجيكم واحد البنه، واحد البنه ما نحكيلكمش. غير كي تجربوها البنات، غير كي تجربوها تقولوا لي البنات شو رايكم. بصح لازم بشرط البنات، لازم تجربوها بنفس الطريقة. هنا البنات البطاطا تاعي تقريبا طابت كما راكم تشوفوا البنات. نحيها بالما هذه طيب، لان البطاطا باش نعاود نديرها في المقله تاع الكبده كما راكم تشوفوا حبيباتي. البطاطا ديروها شوية على البياض. ما تحمروهاش بزايد البنات باش تشرب لكم كامل نكهة وكامل بالعصارة طلقتها الكبدة البنات. إذا تحمروها ما تشربش البنات، كما راكم تشوفوا حبيباتي. اليوم البنات ما تزيدوش تشروا كسكروت كبدة من برا البنات. شفتوا البنات بدات تشرب العصارة تاعها. في هذه المرحلة نقص لها النار كما راكم تشوفوا البنات، نقص كامل النار ونخليها تتقلى على راحتها البنات. شفت البنات العصارة طلقتها عاودت شربتها، لازم توصلوا للمرحلة هذه باش تنقصوا على النار البنات كما راكم تشوفوا حبيباتي. ان شاء الله الشرح يكون واضح البنات. نخليها تتقلى جيدا من بعد نرجع معكم حبيباتي. شوفوا البنات نزيد نص مغرفة تاع طماطم مصبرة البنات على خليط هذاك تاع التوابل و الكبدة كما راكم تشوفوا البنات. نزيد لها فنجان تاع ماء كما راكم تشوفوا حبيباتي، ونخلط هذيك طماطم نحلها شوية كما راكم تشوفوا البنات. كما راكم تشوفوا حبيباتي نحل هذيك شوية طماطم هذيك في الماء ونعاود ندخلها كامل في هذيك الكبدة البنات كما راكم تشوفوا حبيباتي. تبعوا البنات خطوة بخطوة حبيباتي. نكملوا على فنجان تاع الماء، تبعوا الفيديو خطوة بخطوة باش تنجح معاكم البنات. نمسحوا كامل المقلة تاعنا كما راكم تشوفوا البنات حتى تتكون عندكم صوص. العملية هذه كل أو الخطوات هذه كامل على نار قليلة كما راكم تشوفوا حبيباتي. هنا قطعت شوي بصل، طماطم، شوية فلفل حار، واللي ما تحبش الحار دير فلفل حلو البنات كما راكم تشوفوا حبيباتي. نخلطهم كامل مع بعض، خليهم يتكتكوا شوية حتى يذبلوا هذيك الخضر اللي درتها البصل والفلفل والطماطم. بعد نرجع معاكم حبيباتي تشوفوا الخطوة الموالية. شوفوا الزينات شفتوا الصوص اللي تحصلت عليها. نضيفوا دركا البطاطا اللي قليتها معاكم البنات كما راكم تشوفوا حبيباتي. هذا علاه قلت لكم ديروها على بياض، ما تحمروش البطاطا البنات باش تشرب الصوص هذيك ما يجيكمش الكسكروت ناشف البنات، باش ما يجيش الكسكروت ناشف كما راكم تشوفوا حبيباتي. تشبعوا البنات خطوة بخطوة ان شاء الله بربي ما تزيدوش تشروها من برا البنات. هنا غسلت شوية معدنوس او دبشة اللي عندك، اكيد رشة المعدنوس والدبشة. شوفوا لي هذيك الالوان الزينة، الله الله وكبنا نحكي لكم مش البنات، بنا بنا. هايلة البنات، هايلة هايلة، روعة روعة. جربوها جربوها، ما راحش تندموا البنات. نخلي هذيك البطاطا تتشرب خلاص. هنا نطفي على النار، هنا خلاص نخلي البطاطا تتشرب كامل الصوص، تختار معايا هذيك الصوص تشربها البطاطا كامل. من بعد نرجع باش نفرسي الكسكروت معاكم حبيباتي، وجربوها البنات ما راحش تندموا، متأكدة راح تعجبكم حبيباتي. شوفوا الالوان، شوفوا الالوان، هايل هايل البنات، المنظر وحده يحكي بلا حديث هنا. جربوها البنات ورجعوا لي الخبر. شوفوا حبيباتي، درت الكسكروت تاعي، درت له الهريسه كما راكم تشوفوا، بديت نحشي فيه. ما نحكي لكمش البنات على الطعم. جربوه حبيباتي، جربوه ما راحش تندموا. يجيكم واحد الكسكروت مشمخ مشمخ، هايل هايل البنات، هايل البنات. شوفوا البطاطا، شوفوا البطاطا البنات، ريكتي تصب خلاص خلاص. شفتوا البطاطا البنات، بطاطا شربت كامل لصوص، ولصوص اختارت معايا كيما راكم تشوفوا حبيباتي. ما يرضوش بكسكروت صغير ولا لازم كسكروت لا دوبلي كيما راكم تشوفوا حبيباتي. مش حاب يتسكر والو كيما راكم تشوفوا البنات. ان شاء الله تجربوه البنات حبيباتي الكسكروت هذا، ونال رضاكم. كسكروت كبده هايل البنات، هايل البنات، جربوه جربوه ما راحش تندموا. شوفوا حبيباتي، شوف شوف شوف. واللي ما تحبش الهريسه ما تديرش، دير فرماج او مايونيز، دير الحبات كيما راكم تشوفوا البنات. هايل البنات، هايل، ما نحكي لكمش. والطعم ما نقدرش نوصف. الى هنا حبيباتي نكون وصلت الى نهاية الفيديو، لنهاية وصفتنا حبيباتي. ولا تنسوا البنات في كل صلاتكم تدعوا لأهلنا في غزة البنات، والله العظيم، والله العظيم لازم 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 البنات، لازم ندعو، لازم الدعاء. ما عندنا حتى حل، ما بالإيد حيلة كما يقولوا، ما عندنا حتى حل غير الدعاء فقط. ما عندنا ما نديرو غير الدعاء فقط. هذا هو، هذا نقدروا عليه البنات. ان شاء الله ربي ينصرهم وربي يقويهم وربي يصبرهم ان شاء الله يا رب. النصر يا رب من عندك يا رب. كما راكم تشوفوا حبيباتي، الكسكروت الكبدة وجد معايا، وان شاء الله تجربوه ونال رضاكم البنات. وحطوا لي لايك حبيباتي على الفيديو، واشتركوا في قناتي. ونشكر مرة ثانية المشتركين الجدد والقدم، علاش لا، والقدم حبيباتي. وإن شاء الله مزيد من الفيديوهات، إن شاء الله ربي يقدرني، إن شاء الله مزيد من الفيديوهات، مزيد من الوصفات عفوا. وبس يلا إلى هنا نصل إلى نهاية الفيديو حبيباتي، وسلام. إن شاء الله تجربوا الوصفة وتبعثوا لي تطبيقاتكم في الخاص البنات، والسلام.